يا اسطى ايه؟ كنت بفكر اجيب كيبورد ب 500 جنيه. طب ده احمر بس ما عندكش؟ عايز حاجه تاني؟ لا كده تمام. شكرا يا اسطى. ازيك يا شباب، عاملين ايه؟ فيديو النهارده وزي ما شفتوا في المقدمه هنتكلم عن احسن كيبورد في الفئه الاقتصاديه فئه ال 500 جنيه، ودي هتبقى بدايه سلسله هنتكلم فيها عن احسن حاجه في كل فئه سعريه معينه، وهنعمل مراجعات الفتره اللي جايه لحاجات كتيره قوي في فئات سعريه مختلفه. اتمنى تعمل لايك للفيديو لسه ما عملتش، وتشترك في القناه لان ده بيساعد جدا، وتقول لي رايك في الكومنتات على الحاجات الجامده اللي هتحصل بعد شويه او الهبله يعني ما اعرفش. ويلا بينا نبدا. وطبعا في الفئه السعريه دي مش هنلاقي احسن من ريد دراجون نتكلم عليه، واول كيبورد معانا هو الريد دراجون كي 552. وعلى فكره دي علبه فاضيه، اكيد مش هخاطر بكيبورد ب 500 جنيه. يلا بينا نخش على التصميم. طبعا الكيبورد زي ما انتم شايفين فهو فريملس بدون حواف، القاعده بتاعته من الالومنيوم صلبه جدا وما بتتحركش على المكتب نهائي. الكيبورد ده فعلا عرفني معنى يعني ايه كيبورد تقيل. انا ما كنتش ماسك كيبوردات قبل كده يا جماعه، من حيث الوزن بجد وزنه تقيل جدا. هو كام جرام؟ مكتوب هنا في البتاع من فوق، من هنا من فوزنه 871 جرام. السويتشات بتاعت الكيبورد بتاعنا من نوع اوتيمو ريد سويتش، ولو عايز تعرف فرق بسيط بين الريد سويتش والبلو سويتش فتعالوا اقول لكم الفرق واسمعه لكم برضه. والفرق الاساسي بين البلو سويتش والريد سويتش هم حاجتين اساسيين، وهو الصوت اللي بيبقى عالي وفي بعض الاحيان بيبقى مزعج جدا في البلو سويتش، على عكس الريد سويتش اللي بيكون واطي جدا مقارنه بالبلو سويتش وبيكون اقل ازعاجا. اما من حيث الفرق الثاني هو الحساسيه، لان الحساسيه او الاستجابه بتاعت الريد سويتش بتكون اسرع من البلو سويتش، فينصح لو انت جيمر تستخدم الريد سويتش بسبب صوته الاقل ازعاجا وحساسيته الاعلى. بس خلي بالك لو انت بتكتب كتير على الكيبورد فبسبب الحساسيه العاليه بتاعت الريد سويتش ممكن تكه واحده على زرار تخليه يكتب لك الحرف اكتر من مره، وده صوت كل سويتش فيهم. اضاءة الكيبورد بتاعنا بتكون لون واحد وهو اللون الاحمر، وده في نسخة ال 500 جنيه اللي معانا، لان في نسخ اغلى من كده بتكون ريمبو اللي هو عبارة عن الوان عمالة تتبدل، ودي حاجة انا كنت متخوف منها في الاول الصراحة، لان انا متعود على الكيبورد الريمبو اللي عمال يدينا الوان كتير، فلما امسك كيبورد لون واحد هل دي ميزة بالنسبة لي؟ مش حابب اوصلكم في اول الفيديو برايي، في اخر الفيديو هنتكلم عن رايي الشخصي وتجربتي. بس الصراحة اللون الاحمر بريميوم جدا. بعد ما خلصنا كلام على الكي 552 انا عارف انت هتشتكي لي من كذا حاجة ممكن تكون ما عجبتكش، ان الكيبورد بتاعنا تقيل شوية وانت مش بتحطه على مكان ثابت، او ما عجبكش اللون الاحمر بس، ودي اذواق. وممكن كمان يكون ما عجبكش موضوع انه فريملس، مع انه عجبني جدا، بس احترم رايك بشده. انا عارف انا تعبتكم معايا، عمال انقلكم من هنا لهنا من هنا لهنا، عادي جدا. بجرب حاجات جديده في البيت، تحملوا بقى معايا. بس المهم ان احنا معانا كيبورد نفس الامكانيات تقريبا بس بشكل وتصميم واختلافات ممكن تعجبك اكتر. والكيبورد بتاعنا هو الكي 568. واو، المره دي ما ترمليش لان الكيبورد لسه جوه. حبيت اعمل انبوكسنج قدامكم، بس الانبوكسنج بتاعي انت مش هتشوفه في اي مكان، لان انا اعمله وانا قاعد كده. عايزين حاجه حاده بس مشكله اعمله ببقي. استنى يا عم استنى، اعمله بضفر. ايوه لا لا يا باولو يا باولو. ايه؟ اما انا ممكن احطها عادي. شفتوش حاجه طبعا. انا بقى نفتح الكيبورد كده كاننا بنفتح ايه، شنطه ذهب. قيمه ده يا جماعه، ده قيمه ده. لحظه كده، يلا بينا. مفيش حاجه لسه. واو ايه ده يا جدعان؟ بالراحه بس كده، انا اول مره اشوف الكيبورد ده يا جدعان. ايه ده؟ اوه شايفين يا جدعان؟ انا غالبا ممكن اغير رايي الصراحه، هنشوف دلوقتي. هجربه كام يوم كده وارجع اقول لكم تجربتي الكامله والمواصفات، بس طبعا انتوا مش هتقعدوا الكام يوم دول، فيلا بينا نخش على المواصفات. تبدا تلاحظ في البدايه ان في الكي 568 بقى عندنا حواف زي ما هو باين كده في الفيديو، وبقى في جزء تحت، وهتلاحظوا برضو علامه ريد دراجون اللي موجوده فوق. الكيبورد بتاعنا ده مختلف انه ريمبو، وطبعا عشان تبقى المقارنه عادله فالكيبورد بتاعنا جاي بنفس السويتش وهو اوتيمو ريد سويتش، يعني هتاخد نفس الاداء بالظبط من الكيبوردين. وريد سويتش برضه عشان انا حابب قوي تجربه الريد سويتش، ومش عايز اقول لكم ان التجربه خرافيه يا جماعه. انا ما توقعتش ان ريد سويتش هيبقى فيه فرق ضخم بينه وبين البلو سويتش كده زي ما قلنا من شويه.
وطبعا بعد ما انت شفت اغرب انبوكسنج في حياتك، تعالوا بقى نعمل المقارنه اللي هتجيب لك من الاخر بين الكيبوردين. واول حاجه نبدا بيها هي التصميم، لان الكيبوردين بيجوا باللون المات بلاك، بس لاحظت ان الكي 568 في نقشه كده على الكيبورد كله، حتى الزراير مخليها افتح سيكا كلون يعني. واللي لاحظته كمان عليه نقشه غريبه من هنا ومن هنا كانهم جناحات كده، وفي النص علامه ري دراجون والسيريال نمبر وحبه كلام كده. اما من حيث الكي 552 فزي ما قلت لكم ما عليهوش اي نقشات ولا اي حاجه، وكمان فريمليس. زائد كمان ان الظهر مش هتلاقوا عليه اي رسومات غريبه. الكيبورد ده ليك اللي مش بتحب الروشنه زياده عن اللزوم في حاجات. طبعا الكيبوردين بيجوا برجول من هنا، والاثنين نفس النوع والديزاين بالظبط. والفرق كمان اللي لاحظته عشان اكون دقيق قوي يعني، ان في الكي 552 في علامه ري دراجون هنا، وفي لمبتين بتوع الكابس لوك والسكرول لوك، واللي شكلها عجبني الصراحه. اما من حيث الكي 568 فما فيش علامه ري دراجون هنا، واللمبات هتلاقوها في مكانها التقليدي اللي فوق اللين. وبما ان الانبوكسنج كان غريب، فهقول لكم برده محتويات العلبه بطريقه غريبه جدا، وهو ان في الغطا بتاع الكيبورد ده والمانيوالز بتاعت الكيبورد اللي مش هتستفيد منها اي حاجه غير اختصارات المالتي ميديا بس، زي زياده الصوت وتوطيطه والكلام العبيط ده. بس الصراحه في اختصارات هتفيدك شويه. وتاني حاجه اللي هي علامه ري دراجون، اللي من كتر ما جبت حاجات ري دراجون حابه اوزعها على تيشيرتاتي. واخر حاجه موجوده عندنا هما الكاب بولرز اللي بيخلوك تفك السويتشات، واحده بلاستيك بتفك الكي، واحده معدن بتفك السويتش. هنلاحظ ان الكيبوردين ليهم نفس الارتفاع بالظبط، ورغم ان الكي 568 اكبر وليه حواف الا انه هخفف الوزن بفرق مش كبير، بس انت هتلاحظه. اما من حيث السلك فالاثنين بيجوا بنفس السلك بالظبط، بطول 1.9 حوالي 2 متر. والسلك الصراحه متين جدا يعني، زي ما انتم شايفين ري دراجون القميص بتاعي ري دراجون، كل حاجه ري دراجون عندي. مروحه ري دراجون، ارمي كده يا مراوح ري دراجون. تمام، انا خلاص بقت برعايه ري دراجون. هقول لكم في الاخر ري دراجون عملوا فيها ايه. شكرا ري دراجون. هنشوف امسك كده. وفي ميزه مهمه جدا ما اتكلمناش عنها موجوده في الكيبوردين بتوعنا، وهم ان الكيبوردين بتوعنا عربي انجليزي. كيبورد عربي انجليزي. وبعد ما وقفت الكيبوردين على رجولهم لاحظت حاجه مهمه جدا، وهي ان الكي 552 كان قوي جدا. مش عايز اكون ببالغ، بس انت لو وقفت عليه ممكن يستحملك، بس ده بفرض ان انت واحد عندك 10 سنين وبتتفرج على الفيديو. على عكس الكي 568 اللي لاحظت انه اضعف شويه، مش بفرق كبير، بس فعلا الكي 552 قوي جدا وانت ماسكه، فده حاجه تجيبها وما تقلقش عليها، ده بفرض ان انت بتتعارك بالكيبورد بتاعك. تجربتي الكامله. طبعا انت مستني لحد هنا عشان تسمع تجربتي الكامله وتعرف رايي كل كيبورد من الاثنين، وهل في حد منهم يستحق ان انت تشتريه، وهل انا ندمت ان انا جبتهم ولا لا. قبل اي حاجه انا عجبني جدا استخدام الريد سويتش، كانت تجربه فريده من نوعها، لان انا طول عمري بستخدم بلو سويتش، تجربه كده من غير صوت وسموث، حاجه جميله جدا في الجيمنج يا جماعه. فانصحك لو انت عمرك ما جربت ريد سويتش تجربه، لانه تجربه مش هتشوف زيها في حياتك. تعالوا بقى ننتقل من ريد سويتش لديزاين كل كيبورد ونشوف مين عجبني اكتر. انا عن نفسي الصراحه عجبني قوي الديزاين الفريمليس الموجود في الكي 552، حسيت كده انها حاجه ماسكه نفسها وانه بريميوم اكتر. وطبعا تقله كان مديني احساس ان انا ماسك حاجه قيمه جدا ومعدنيه في ايدي، ودي حاجه ممكن ما تعجبش بعض الناس، انهم يحسوا ان الكيبورد اللي معاهم تقيل، لانه ممكن يكونوا بيعتمدوا على الكيبورد وهم حاطينه على رجلهم او بيتنقلوا بيه كل شويه وعايزينه يكون خفيف شويه. وعشان كده الكي 568 موجود، واللي عجبني فيه الثيم الريمبو اللي موجود عليه، شكله حلو جدا الصراحه. عارف انك ممكن تسال هل الكيبوردين ليهم سوفت وير ولا لا، لما دورت على الموقع الرسمي ملاقيش سوفت وير للكيبوردين، بس انت عموما مش هتحتاج سوفت وير، لان في اختصارات هتبدل لك بين المودز في الكيبوردين. زي ما انت سمعت كده في الكيبوردين، لان الكيبوردين فيهم حوالي 8 مودز باختلاف اماكن الزراير اللي بتنور زي ما وريناكم في اول الفيديو. مجرد انك تتك اف ان وفوق تحت تبدا تقلل الاضاءه، وكده تبدا تعلي البرايتنس بتاعت الاضاءه. اما بقى لو اتكيت اف ان واتكيت واحد فهي يدخلك على الجيمنج مود اللي فيه الدبليو والاس والاي والدي منورين، والاتجاهات كمان. في حوالي 8 مودز في الكيبورد، والكلام ده كله هتلاقيه في المانوالز اللي جايه مع الكيبورد. اما بقى بنحس باقي الحاجات زي طول السلك والماتيريالز المستخدمه والسويتشات فمفيش اي فرق بينهم. وخلي بالك مش معنى ان انا بقول انها ريد سويتش ان مفيش منه بلو سويتش، الكيبوردات دي موجود منها البلو سويتش برضه. من حيث تجربتي في الجيمنج فعشان خاطر علو الزراير وترتيبها هو بالظبط، فما حسيتش فرق بين الاثنين الصراحه. بس في النهايه دول احسن كيبوردين ممكن تجيبهم بالفئه السعريه دي، فانت تشوف ايه اكتر كيبورد هيبقى مناسب ليك وتشتريه، لان مش هتلاقي حاجه بنفس الفئه السعريه تبقى مقارنه ليك من حيث الاداء والشكل كل حاجه. ونيجي بقى لاخر حاجه، وهي شكر خاص للستور اللي سمح لي ان انا اجرب الكيبوردين دول، هو ستور عماد مكه. انا مش عايز الموضوع يبقى سبونسر يا جماعه، لان هو مش سبونسر خالص، بس الراجل ده فعلا محترم، انا مش هقول اكتر من كده الصراحه، مش محتاج اقول اكتر من كده، الناس اللي في اسكندريه تعرفه. بس فعلا شكرا جدا، لانه هيسمح لنا بمراجعه قطع كتير جدا بعد كده. ومش كده وبس، بل اي حد مشترك عندي في القناه يروح بس الستور ويوريهم اشتراكه في القناه، وهو هياخد خصومات لاي تك بس
زائد كمان ان احنا بننزل عندنا في البيج وفي القناه خصومات كل يوم زي الريزر فايبر ماني كده اللي نازل ب 450 جنيه. ما تسالنيش ازاي، بس ده عشان ايتك وعشان خاطر اسره ايتك. شكرا جدا ليكم يا جماعه، وشكرا لدعمكم اللي بسببه وصلنا للمرحله دي. الكيبوردين متاحين في الستور طبعا، يبقى عليهم خصم جامد. هسيب لكم لينك البيج بتاعتهم في الديسكربشن لو عايزين تسالوا على حاجه معينه موجوده ولا لا، ولو عايزين حاجه معينه يبقى عليها خصم قولوا لي في الكومنتات وانا مش هتاخر يا جماعه. انا اسف يا صاحب الستور لو شايفني دلوقتي، انا عارف اللي انت هتعمله فيا لما اروح، بس انا اسف. كل ده عشان متابعين. ولو انت جامد وجبت الكود اللي ماشيه كذا ثانيه كده واختفى من الفيديو اللي انت فيه دلوقتي، فحلال عليك الخصم الكبير في الستور. تروح الستور تقول لهم الكود، توريهم اشتراكك. الف مبروك عليك يا معلم. ولو انت مستني لحد هنا عشان تعرف ريد دراجون عملوا فيا ايه، فبكل بساطه لما كلمتهم وبعت لهم الفيديو بتاع مراجعه الزوز 2 اتش 510 وعجبتهم جدا واخدوا رقم عشان يكلموني، وبقالي 5 شهور مستني مكالمتهم بس على امل ان هم ناسوا كل ده. مشكلتهم ان انا بحب منتجاتهم بس دي مش مرجله يا كبات. هل تتوقعوا ان في امل بعد 5 شهور انهم يكلموني؟ بس كده وبكده نبقى خلصنا الفيديو بتاعنا. مش تعملوا لايك للفيديو لسه ما عملتوش، سبسكرايب للقناه مره تشوفوني، والسلام عليكم. لو سمحت كنت عايز كيبورد طب ده احمر بس ما عندكش كل ده برضه. وتاني حاجه اللي هي علامه تري دراجون اللي تاخدها تلزقها في اي حته. لا بلاش غلط. الكيبورد بتاعنا ده مختلف انه ريمبو، واللي الصراحه انا شكلي بدات اميل للريمبو تاني. لا بلاش ليه، ما تكونش هزه ولا حاجه. طبعا مش الريمبو التاني، منتج يا بابا منتج.